عبالك بلي الراجل عنده نفس، عنده شهوه، يشوفك يجي يجري لعندك. هذه الحقيقة من الحقيقة المره. الا ما حبيتيش التحرش، البسي كيما كانت تلبسي يماك بكري، الحايك، غطي روحك كاع من راسك رجليك، وروحي قضي شغلك وعاودي ولي للدار، ولا صبري حتى يجي مكتوبك تزوجي. الحق عليها النور. المرأة والراجل ما يتلاقاوش. يا للأسف الدنيا راهي معمرة غير بالنساء برا، هاجوا النساء برا. حنا هنا عندنا fruits بداها من la gare وروح la braderie هذيك ال marché، هذا النساء ما عندهمش الحكيم. اللي طلع ربي نهار وما هاملات برا، la braderie هذيك تغلي ورا من الرجال هذو. تروح للحوانت les vendeuses هما اللي يبيعوا، les hôtels تلقى نساء، راهي الزينة دايرة حاله في الزينة دايرة حاله في les hôtels. محمرة الحوانت كاع بالنساء، السروال مزير، العراس، صدر، ال maquillage، les salons de thé، les cybers، الدنيا خلاص. النساء هاجوا ما يحشموش. بكل صراحة تعفنت الدنيا، الدنيا ولات تفوح، فاحت البلاد، الحق عليها النور. الدنيا هامله، نساء كاع برا والرجال كاع في الصطاد وفي القهاوي. انا تقلقت مقبله كي لقيت الفيديو تاعي في اليوتيوب. انا هذاك ماهوش كلامي يا اخي، ما او سبحان الله. لا بعد بعثوا لي نص فيديو. كلمة الحق نقولها، النساء راهم فسدوا المجتمع بكل صراحة. لباس القوريات، النساء الكافرات ما يلبسوش هذاك اللبسه. او انت راكي تقولي لا اله الا الله محمد رسول الله، فهمينا دوكا. تقولي اللي يتحرش بيا نصوروه، اسمع، حبيتو تدو الشباب كاع للحبس، حبيتو تدو الرجال كاع بالحبس، راكو تخلطوا في الشباب وفي الرجال. والله غير يخلوكم هكذا، والله ما يتزوجوا بكم، والله غير تبقاو هكذا. يقول لك نروح حراق وما نتزوجش بك. انت تخرجي لي عريانه تقول راح التصديره، من بعد تقول له يتحرش بيا، تصوريني وتباصيني تبعثيني للحبس، وقعدي كيما راكي هكذا كمالا. حبيتو تدو الشباب الرجال كاع للحبس. او 45 سنة ماشي مزوج. هذا الكلام انا قلته في الفيديو قبيلة بعد صلاة العصر، ما نشرتوش في الفيديو في اليوتيوب. 40 45 50 سنة ماشي مزوج. اللي خدام ما عندوش سكنه، واللي عنده سكنه ماشي خدام، ماشي قادر يعرس وماشي قادر يشيل حتى خاتم. وتخرجي له انت بالسروال جين وصدرك معري والشعر والمكياج والروايح، اللي يدير الريحة وتخرج برا ملعونة مطروده من رحمه الله. والمراة اللي ماشي مستور، ماشي لابسه الحجاب اللي فرضوا عليها ربي، ملعونة مطروده من رحمه الله. دوكا كو قلقتوني نقصح الهضرة. دوك انا من قبيلة كنت نسايس فيكم، mais مرقتوها قرعتوها يا نساء، وليتو ما تحشموا ما تخافوا. السروال جين والعرق والصدر عريان، ماكياج والهضره بالتليفون والصوت مرتفع، تدخلوا les salons de thé، وليتو تزاحمونا في القهاوي، في les restaurants، في les hôtels، خلاص، وما تخافوا ما تتزعزعوا ما والو. وتفواياجيو تروحوا لدبي، تروحوا لسوريا، تروحوا للترك، تروحوا وتفواياجيو وتروحي ما تخافي ما والو. ما عندك باباك، ما عندك خوك، ما عندكش الحكيم، ما خفتي ربي، ما حشمتي على والديك والو. واش البنات هذو، النساء هذو منين جاو؟ ولاو ما يحشموش النساء. حنا ولينا في la ville نمشيو في الطرف، نهضروا بالعقل، ما نرفعوش صوتنا، وهي تمشي بالسروال مزيره ونهار كامل هاملين العروقات والدنيا فاحت كاع. بهدلتونا يا نساء، بهدلتونا يا البنات، بهدلتوا بروحتكم. راكو 30 35 40 45 راكو بلا زواج، تخلص عليكم هكذا. عجبكم الحال؟ راهم كاع في الحوانت des vendeuses، راهم كاع في الدنيا كاع، وين تروح تلقى النساء، تلقى البنات. ما تحشم من باباها، ما تخاف من خوها. شحال من شباب هكذا داتو الغيرة على اختو، عيط على اختو، باباه قال له ما كان ما دخلك فيها، راك في داري وبنتي ما دامني حي ما دخلش روحك في بنتي. والله غير الشباب راحوا عطاوها حراقه، واللي راهم عايشين هنا ما قدوش يروحوا، راهم ما يصحاوش. كاشيات وزت لك، كاشيات وزت، ما يصحاش كاع على جال خياتو البنات، يظلوا يزنقوا، يظلوا يباندالو، دايرين رايهم رايحين جايين. بعض الشباب راه ما يصحاش كاع. كاين اللي مات بتشوشنا، مات overdose، والله غير سبابو اختو، سبابو خياتو، وسبابو باباه الوالد تاع، قال له ما كان ما دخلك بناتي. اللي ما قدرش يعطيها حراق راه ما يصحاش. بزاف شباب ماتوا بتشوشنا، ماتوا overdose على جال خياتهم، يظلوا يزنقوا وباباهم ما عندوش النيف. ايا ça va comme ça، قال له ما كان ما دخلك بناتي، ما قدرش يعطيها حراق او حرق قلبه، مات بال overdose. نكشف لكم الحقيقه، بزاف شباب ماتوا بزاف بالقنطه تاع خياتهم، لانه باباهم حل لهم العين بزاف. وراهم البنات هذوك يخدموا ويجيبوا دراهم الحرام. وخمجتوا الحالة يا البنات، يا نسا، خمجتوا لنا البلاد، حاشا اللي ما تستاهلاش الا من رحم ربي. وليتوا تتكيفوا في les salons، تدخلوا القهاوي، وين نروحوا نلقاوكم معريات متبرجات هكذاك، ماكياج. صاحبي، حنا نحشموا انتم ما تحشموش، حنا نخافوا انتم ما تخافوش. في النهار، كي يطلع النهار نوحد ربي، هذو منين جاو هذو؟ تغلي الدنيا، تنغل، تغلي بالنساء بالبنات، السروال جين والعرا والصدر معري، ماكياج، راكبين في الطوموبيلات، طالعين حابطين، ويفواياجوا، يسافروا يروحوا، لا حشمه لا خوف لا تقوى من الله لا والو. هذوما الجزائريات، خماج كبير في البلاد، الله خماج كبير. يا نسا يا البنات، فوحتوا البلاد، حقيقة الحق عليها النور. لا سترة لا حشمة لا. على بالكم علاه الزواج حبس؟ parce que نتوما طلقتوا روحتكم بزاف. الرجال ولاو ما يامنوكمش، ما يثيقوش فيكم، كاع عندكم زوج تليفونات double puce، وليتو يعني تسوقوا هكذا عيناني، دايرة رايكم، ما تخافوا ما تحشموا ما. الحق عليه نور. دوك انا تقلقت، سايسناكم ساعفناكم، finalement ما تحشموش، ما تحشموش يا نساء، ما تحشموش يا البنات، الا من رحم ربي. ما تحشموش يا البنات، ما تحشموش يا نساء، فوحتوا الدنيا كاع، والله غير فوحتوا الحالة كاع، فوحتوا الحاله، فوحتوا البلاد. حتى الشباب الرجال كرهوا، قال لك ما نتزوجوش. مع من نتزوج؟ قال لك مع من يتزوج؟ او البنات نساو لو كل جادورات. الرجال ولا غير يحشموا، اقسم بالله غير يحشموا. البنات النساء ما يحشموش، ما يحشموش النساء، البنات ما يحشموش الا من رحم ربي وقليل ما هن. النساء جادورات، ما يحشموش، ما يحشموش. الحل تاعكم يا البنات يا نساء او اعطاه لكم ربي في القران: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الاولى. يا البنات يا نساء، حكموا دياركم، والله العلي العظيم هذا هو الحل باش ما تخسروش الدنيا والاخره. ريحوا في دياركم يا البنات يا نساء، والله غير تتزوجوا. اما الرجال ماهوش يتزوجوا، الشباب عطيناها كاع حراقه وهم دوروها كاع كاشيات وزطله، يقول لك نعمر راسي، راس واحد خير من زوج ريسان، والزواج ماهوش ناجح. بزاف الناس الشباب رجال تزوجوا وطلقوا بالخساره، يقول لك نخسر نعطي لها واش حبت، لقاها ما تصلحش، الزواج ماهوش ناجح. فكري يا بنتي، راكي كبرتي، راكي كبرتي يا بنتي، شكون راح يزيد يشوف فيك؟ شحال تعيي تعري وتماكي وتخرجي، وبعد العشية تجي تجيب الغبار هذاك، الغبار والعروقات والفوحه هذيك، واش من الفايدة عندك؟ نهار كامل انت تباندالي، نهار كامل انت تطرسي، واش من الفايده؟ ديتي غير الذنوب والمعاصي والملائكة تلعن فيك. خلاص الرجال خلاص، شربوا كاس ما بارد، قال لك والله ما نتزوجوا، parce que البنات النساء مرقوها، لو ما يحشموش، مطلصات هكذا، ما والو، لا خوف لا حشمه لا والو، مطلصات كاع. انا الواحد ربي يبقى نشوفهم في النهار هكذا، نقول شنو هذا؟ وبرا تهدر مع صاحبتها ولا مع حبيبتها صوت مرتفع، à haute voix، تطلع في البيس، في الكار ولا في الترامواي ولا في ال train، في التليفون تشوف عيناني، تشوف كلش، السروال مزير، معريه كاع، ماكياج، شنو هذا يا الرجال؟ ما يحتاجوكمش، ما عندهم ما يديروا بكم الرجال، والله غير باطل، ما يدوكمش. خلاص طيحتوا مقدركم بزاف يا نساء يا البنات، والله غير بهدلتوا بروحتكم، بخستوا روحتكم. انا بكاني نهضر بالتقلاق، غاضني الفيديو هذاك اللي باني نشروه في اليوتيوب ناقص. ان شاء الله توصل الرسالة تاعي يا البنات يا نساء، حبيتوا ربي يعزكم والناس يعزوكم وتربحوا الدنيا والاخره، حكمي الدار. الا راكي استاذه تقري ربي يعينك، الا راكي طبيبه ربي يعينك. هذا واش نقول لك انايا، ما كاش كيما الدار، المراة بلا مكانها في البيت. تخرجوا عريانات وكانكم رايحين للتصديره تقولوا لا للتحرش. انت راكي تحرشي بالرجال، انت راكي تستفزي ت provoquer في الرجال، انت راكي تعيطي لهم. كي هذيك اللي تلبس الميني كي تطلع في البيس ولا في ال train، كي تحب تريح زعما تحب تحبط هذاك الجيب هذاك المي تغطي روحها تقنبري بينا. انت خارجه برا بالشرط، كي تطلعي في البيس ولا في ال train ولا في الترامواي زعما تحب تستر روحها تغطي روحها، حبيتي تطلعينا la tension. انت خرجتي بالميني برا، كي طلعي في البيس ولا في الترامواي ولا في ال train زعما تحبي تغطي تحبطي هذاك هيا ما تمسخريش بينا، اباك ناكلوا الخبز من وذنينا حنايا. يا البنات يا نساء حكموا الدار، والله غير يعزكم ربي ويعزكم الناس ويجيكم الخطابة للدار. ربي خلق المراة في البيت، اللي تخدمها يبين شكون المعلمة اللي تعلم القران للنساء ولا الاطفال البنات صغار ولا الطبيبة، هاي باينة وراهي شكون اللي تخدم. والله غير يعزكم ربي يا البنات، يعزكم ربي يا نساء، اللي خلقنا وخلق الدنيا ملك الملوك. الدنيا هذه كاع تاع ربي وحنا تاع ربي، هو اللي قال وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. اللي يجي ضد هذه الآية وضد الحجاب هو الملحد العلماني الكافر اللي ما يعترفش بربي. إذا راكم تشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، يا بنتي يا مرأة مكانك في البيت. لا للتحرش، ريحي في الدار. لا للتحرش، مكانك في البيت. غير إلا راكي طبيبة ولا معلمة ولا راكي تعلمي القرآن في النساء والبنات. ما عدا هذا تبقى مكانك في البيت. وعلى بالي بلي بزاف النساء والبنات ما يعجبهمش الحال. أنا هذا ماشي كلامي، كلام ربي سبحانه وكلام الرسول صلى الله عليه وسلم. هو اللي يقول أيما امرأة خرجت من بيتها مستعطرة، يعني دايرة العطر الريحة، فإن الملائكة تلعنها، راكي ملعونة مطرودة من رحمة الله. وأيما امرأة نزعت ثيابها، يعني لباسها، في غير بيت زوجها فهي ملعونة، هتكت الستر الذي بينها وبين الله. هذه المزوجة. وال célibataire، أيما امرأة ال célibataire، أيما امرأة خلعت ثيابها في غير بيت أبيها فقد هتكت الستر الذي بينها وبين الله. اليوم النساء تخرج بالحجاب، كي تروح لمكان واحد آخر تنحيه، والله غير بشوفة العين. يروحوا للشركة يخدموا، تخرج بالنقاب، أقسم بالله قبل ما تلحق الشركة تنحي كلش، والله الذي لا إله غيره. شفناهم حنايا في الشركات، تلحق المكان تاع العمل تنحي كلش قبل ما تدخل الشركة كامل. المكان تاعك في البيت يا أختي ويا بنتي، الحق عليها النور. دوك يجوا ناس يضدوا، يجوا يردوا علينا هذوك العلمانيين والملحدين. رد على روحك، حنا راه نخاطبوا في بنات المسلمين والنساء تاع المسلمين. الدين تاعنا يقول هكذا، دين الدولة الإسلام، الشعب الجزائري مسلم. قلت لا للتحرش، لا للتبرج، لا للتعري، لا للعري. المرأة اللي ما تسترش روحها وتطلص روحها بالمكياج وتعري وتلبس سروال والصدر عريان والرجلين عريانين، هذه هي اللي راهي تتحرش بالرجال. بركو ما تغطوا الشمس بالغربال. نقول لها خافي ربي، إلا ما خفتيش ربي ديري النيف قدر لوالديك، خاوتك على بالها ما تستعرفيش بيهم. هذا راه زوج باباك يقول لهم خرجوا من الدار. الشباب اللي راهو يروح حرا كاع انتم سببهم يا نساء يا البنات. باباك قال له ما تدخلش روحك فيها بنتي، خوك عطاها حراق، والخوك اللي ما تحرق في البحر تدي ذنوب انت وباباك. وكاين اللي ما قدرش يروح حراق راه ما يصحاش كاع، وكاين اللي مات ب overdose. انت وباباك تتحملوا المسؤولية تاع الموت تاع خوكم. انت وباباك، باباك ما عندوش النيف عليك، داتو الحنانه والعاطفه. هذه هي الحقيقة المرة. حتى وصلوا تشوف برا في الشارع، تجي صحفية تروح تسال وحده طفله، فانا ما بعرفناش نسموها طفله ولا مراة ولا، واش رايك في لا تقبلي بالتعدد؟ تقولها ما نقبلش jamais. لحقتوا وين تستهزئوا بالدين، ما تقبليش التعدد. انت الزواج وما راحش تتزوجي، فما بالك التعدد. الزواج وحابس، ما كاش زواج. الشباب الجزائري والرجل الجزائري فاق خلاص، تكاكا مع روحه. خافي ربي يا بنتي، وخافي ربي يا اختي، ارجعي الى الله، خمي شوية، ما تخسريش الدنيا والاخرة. الدنيا فانيه، الدنيا فانيه. يعني جاكم سهل الشعار هذاك، لا للتحرش. سما الرجال مهابل اللي يجوا يتبلوكم. اقسم بالله العلي العظيم يا الشباب الجزائري والرجال، الرجال يعني les Algériens الجزائريين، والله ما يتبلى وحده مولات نيف، وحده اللي مسطوره ومقادره روحها، تاع عفة وتاع حشمه وتاع وقار، والله ما يتحرشوا بها، والله ما يدناو لها، والله ما يتبلاوها، والله ويكون ضارب ماشي غير ال overdose، والله ويكون سكران بالويسكي والريكار. الشباب الجزائري والرجال الجزائريين والله العلي العظيم غير عنده النيف. وحده لابسه لباس يعني محترم، ولابسه لباس تاع الحشمة، السترة اللي فرضها ربي، اقسم بالله ما يدناو لها، ما يتحرشوا بها، ما يتبلاوها، والله ما يأذيوها. حتى ويكون سكران والله ما يأذيها. يفطن كي يشوف بنت الفاميليا اللي مسطوره، يفطن من عند ربي، هذه من عند ربي جاية. وربي سبحانه يدافع على هذيك البنت وهذيك الاخت، ما يخليهمش يتحرشوا بها ويتبلاوها، اللي تكون مقادره روحها وخايفة مولاها ودايره النيف على والديها ودايره رافعه راس خوها، ما ديروش راس خوها في الارض. انت كي عريتي وخرجتي وكنتي سبه تاع خوك باش راح حراق، غدوه ان شاء الله تتزوجي، الراجل هذاك يرميك يحقرك، لانك ما على بالو بلي ما عندكش خاوتك، خاوتك هملتيهم راحوا حراقه. الراجل هذاك يلعب بك يشبع منك ويدير كي طرشون ويرميك. باباك انسان كبير ما يقدر يدير والو، خاوتك هملتيهم ماتوا في البحر، شكون راح يدافع عليك؟ تخسري الدنيا والاخرة، وذلك هو الخسران المبين. نوصيك يا بنتي، نوصيك يا اختي، إلا سخر لك ربي، إلا كان عندك خوك غيوره يغير عليك، حمدي ربي، او عندك سبع في الدار. إلا شفتي خوك يغير عليك افرحي، كل صباح سلمي له على راسو هذاك خوك. عندك اسد، عندك سبع في الدار، عباك بلي خوك قادر يموت على جالك، والله الذي لا اله غيره. كم من شاب جزائري مات من اجل الشرف تاع اخته. ربي يحفظ الشباب الجزائري. الشباب الجزائري قهروه بال chômage، بالبطاله، ماهوش خدام. الشباب الجزائري شوف خلط له في كلش، ما تخلطلوش في دينه وفي الشرف تاع العائلة تاعو. والله غير ربي يحفظ الشباب الجزائري. انا نعرف مليح الشباب الجزائري، وانا كنت شاب وما زلني في وسط الشباب، والله لا مثيل له في العالم. وروح للعالم العربي، روح لاي بلد عربي، والله ما تلقى الشباب كما الشباب الجزائري، اقسم بالله العلي العظيم. ربي يحفظك يا الشباب الجزائري. تلقاه ماشي خدام وراه في البطالة وال chômage، والله غير يصلي يروح الجامع، والله غير عنده النيف على اخته وعلى يماه، وعنده النيف على بلاده. الشباب الجزائري قهروه بالبطاله، الخدمة ما كاش، chômage. كاين بعض الشباب باباه قهرو، جاي يدير نيف شوية على اخته، قال له ما كان ما دخلك، عطاها حراق مات في البحر. سبابه شكون؟ باباه واخته. واللي ما قدرش يعطيها حراق راه مقهور، راه ما يصحاش. وكاين اللي مات بالمخدرات وبالكاشيات بال overdose، سبابه باباه واخته. عند ربي يوم القيامة يحشركم ربي، راكم مجرمين قتلتوه. كاين بعض البابات ما عندوش النيف، ديوث. ما عندوش غيره على بناته، ما عندوش غيره، قلبه ميت. كاين بزاف اباء الدياثه كلتهم، الحق عليه النور، ما عنده النيف لا على مرته لا على بنته، يتالب غير في ولادو الرجال الشباب. ما راح ولادك حراقه ماتوا، كيف ستلقى الله عز وجل غدا؟ كيفاش راح تلاقي ربي يا بابا؟ ربي عطاك ولادك سبوعه رجال عندهم غيره، تدافع لي على البنات. هم البنات دوكا يلعبوا بهم الرجال، اقسم بالله غير بنات تاع ال CEM يلعبوا بهم الرجال. اما الثانوية والجامعة ما تهدرش، هذوك هم يتورنوا في les films، هم يتورنوا في.